البنات السلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم وصفه ديال الروز كيطيب غير هكا في المقيله، كيجي الروز بالخضره كيجي واعر، كيجي كيحمق البنات. بعد ما خديت شوية ديال الزبدة غنزيد شوية ديال الزيت بحال هكا، غندير شوية الزيت، غنحط الروز ديالي تذوب معنا الزبدة والزيت. غنحط الروز في هاد الزبدة والزيت كيتقلى بحال هكا، غندير ليه هاد الشكل هكا، كيجي البنات زوين وسريع سريع، دغيا كيوجد، دغيا كيوجد في دقائق معدودة، دغيا كيوجد. كناخذ الروز ديالي صافي وكنشحرو بحال هكا، كندير واحد شوية الملحة، كندير شوية ديال المليحه بحال هكا صافي، وكناخذ كنشحر فيه في هاد الزبدة والزويته حتى كيتشحر مزيان بحال هكا، كنشحرو هكا مزيان. بعد ما يتشحر معنا ونتواصلوا البنات. بعد ما تقلى معنا الروز ديالنا ها هو جا على هذا الشكل، تقلى معنا في الزبدة والزيت بحال هكا. دابا غناخذ غندير عليه ديك الخضيره كاملة. انا على فكرة دايرة جوج كيسان ديال الروز، درت جوج كيسان ديال العنبه ديال الروز. دابا غنزيد ديك الخضيره، دايرة الفليفله مقطعه، فلفله في الالوان وجلبانه وخيزو، دايراهم هكا على هذا الشكل، درتهم بحال هكا، خيزو وفليفله خضراء وفليفله صفراء وفلفله حمراء وجليبينه بحال هكا، غنديرهم بحال هكا. وغندير عليهم التوابل اللي غندير. التوابل عندي غندير شوية ديال الخرقوم، شوية السودانية، شوية الثومه بودره، شوية البصله، شوية التحميره، شوية السكينجبير، وشوية البزار، وشوية الزعفران شعره، ديك الدويمه ديال الزعفران شعره والخرقوم. صافي غنسوسهم بحال هكا، وغنزيد واحد الدويمه ديال الدجاج، بنه الدجاج، دويمه ديال بنه الدجاج. صافي وغنحرك كامل هاد العناصر كاملة، غنخلطها بحال هكا، نخلطها مزيان، نخلطهم هكا كاملين مزيان. كيجي البنات واعر، كيجي كيحمق وسريع سريع سريع، في دقائق انت محصله على روز. باش ما بغيتي ديري، بغيتي ديري بالطون، بغيتي ديري بالدجاج، بغيتي باي حاجة. انا على فكرة غادي نزوقو بالطون وبالبيض مسلوق، كيجي خطير، كيجي زوين، كيجي واعر. من بعد ما خلطت العناصر كاملة، عندي جوج كيسان د الروز، غندير ال double ديالهم ديال الماء، يعني 4 الكيسان ديال العنبه ديال الماء بحال هكا. ها الاول، الثاني، الثالث، الرابع. صافي عندي 4 الكيسان ديال العنبه، حيت دايرة جوج كيسان ديال الروز. صافي غنخليه بحال هكا، نحركو هكا شوية صافي، ونقص عليه البوطه، نقصها عليه منقوصه، ونغطي عليه ونخليه. ومن بعد ما يوجد معنا ونتواصلوا نشوفوا الطريقة كيفاش، ونشوفوا الدريساج ديالو كيفاش غادي نديرو. البنات من بعد ما دريسيتو في ال plat بهاد الطريقة هكا، ها قلت لكم غنزوقو بالبيض وبالطون، ها هو جا على هاد الشكل، جا واعر البنات، جا كيحمق. وكنشكركم على الدعم ديالكم، ودعموني، ومازال غنعطي الكثير والكثير. المهم غير دعموني. هاد الروز قسما بالله الا كيجي واعر وخطير و tout de suite tout de suite، خافا زربان، وكيطيب شو كي كيجي، وكتجي الحبة على اختها، شو كي كيجي، شو الحبة على اختها، شو كي كيجي، كيجي واعر البنات، كيجي كيحمق، كيجي غزال، كيجي فن. المهم ما تنساونيش بالدعم ديالكم واللايكات ديالكم، وشكرا، بارك الله فيكم. واللي داز عنده الفيديو يدير لي abonner. وبارطاجيو مع كلشي، لان هذا الروز قسما بالله لا سريع، في دقائق سريعة كيوجد دغيا دغيا، غديوه عشيوه اي حاجة كانت، وكيجي فن بهذه الطريقة ديال الطون والبيض، كيجي واعر. المهم ما تنساونيش غير انا بالدعم ديالكم واللايكات ديالكم وتفعيل الجرس، واللي داز عنده الفيديو يدير لي abonner، وكنشكركم بزاف، لهلا يخطيكم.